يقول وتفضل على علمائنا بالزهد والنصيحة والمتعلمين بالجهد والرغبة والمستمعين بالاتباع والموعظة. خدایا مچی علمان دی علم سبخانن كونانو جسناكتو زهد تقواتن سے والنصيحة كونانو نصيحتن سے كونانو وعظتن سے والمتعلمين بالجهد والرغبة ودون كون جسنا سوسو علم سبن جسنا دی علم سبخانن يانو رغبتن سے ودون كونانو جسنا تو جهد نا کوشش سے والمستمعين دیر یابنا كون منزل چ تونه میون لواز و نصیحت نجسنا ده ينكن مؤمن مؤمنات نجسنا بالاتباع والموعظة كون لجسنا ده علمانا ده فضلانا ده واز و نصیحت بكانو نسبرانيكا بالاتباع والموعظة كون لا اتباعنا اطاعت باید بنصیب تون كون واز و نصیحت بكا دو تغزل امام زمان في قدسنا غنرا دعا بات سبت دیر